مستشار تعليمي هنا يا أصدقائي، للقصص والأغاني نفرح كل الحكايات، قصصنا تعليمية فيها الخير والمعاني، نتعلم كل يوم ونعيش أجمل الأماني. حكاية الديناصور وأغنية الطيور مع أسئلة شيقة تزيدنا سرور. هيا نغني معا أغاني ممتعة الحروف والأرقام، أشياء مذهلة تعلم، شارك واكتشف الأشياء الجديدة. رحلتنا ممتعة معا نكون سعداء، لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة، زر التنبيهات فعل ليصلك كل ما هو جديد. هنا مستشار تعليمي. أهلا بكم يا أعزائي الأهل والمعلمين والأطفال. هل تتطلعون إلى عالم مليء بالمرح والمعرفة والاكتشاف؟ هل تبحثون عن طرق مبتكرة لتنمية مهارات أطفالكم وتنمية قدراتهم؟ إذن أنتم في المكان الصحيح. قناة مستشار تعليمي هي بيتكم الأول لتعليم الأطفال بطرق ممتعة وشيقة. سنقدم لكم هنا قصصاً ساحرة وأغاني تعليمية ودروساً تفاعلية مصممة خصيصاً للأطفال المصابين باضطراب طيف التوحد، لنجعل التعلم مغامرة لا تنسى. قصة تنظيف الأسنان. مغامرة لؤلؤة الصغيرة. في قرية صغيرة ملونة كانت تعيش فتاة صغيرة تدعى لؤلؤة. كانت لؤلؤة فتاة مميزة، حيث كانت تعاني من اضطراب طيف التوحد، لكن هذا لم يمنعها من أن تكون فتاة مرحة ومحبوبة من الجميع. كانت لديها شغف خاص بالألوان والألعاب، لكنها كانت تجد صعوبة في بعض الأمور اليومية، مثل تنظيف أسنانها. مغامرة تنظيف الأسنان. في أحد الأيام قررت والدتها أن تجعل تنظيف الأسنان أكثر متعة ولعبة. قالت لها: لؤلؤة، اليوم سنقوم بمغامرة خاصة أثناء تنظيف أسنانك. ابتسمت لؤلؤة، وبدأت والدتها في إعداد كل ما تحتاجه. أحضرت فرشاة أسنان ملونة ومعجون أسنان بنكهة الفراولة، ووضعت موسيقى مرحة في الخلفية. رحلة إلى عالم الألوان. قالت والدتها: تخيلي أن فرشاة أسنانك هي سفينة فضائية. نحن الآن في رحلة إلى كوكب الألوان، حيث نحتاج إلى تنظيف كل الألوان الجميلة التي تتواجد في فمك. بدأت لؤلؤة في استخدام فرشاة الأسنان بحماس، وهي تتخيل أنها تطير في الفضاء. قالت والدتها: انظري، هناك لون أحمر يحتاج إلى التنظيف. استخدمي الفرشاة لتنظيفه. التعزيز الإيجابي. كلما نظفت لؤلؤة جزءا من أسنانها كانت والدتها تشجعها. رائع، لقد أزلت اللون الأحمر، الآن هناك لون أزرق. ومع كل لون تنظفه كانت والدتها تقدم لها مكافأة صغيرة، مثل نجمة ملونة أو ملصق لطيف. النهاية السعيدة. بعد الانتهاء من تنظيف الأسنان شعرت لؤلؤة بالفخر. لقد قمت بعمل رائع. قالت والدتها وهي تحتضنها. الآن لديك أسنان نظيفة وجميلة مثل الألوان التي تحبينها. تعلمت لؤلؤة أن تنظيف الأسنان يمكن أن يكون ممتعا إذا تم تحويله إلى لعبة، ومنذ ذلك اليوم أصبحت مغامرات تنظيف الأسنان جزءا من روتينها اليومي. رسالة القصة. من خلال هذه القصة نتعلم أن تحويل الأنشطة اليومية إلى ألعاب يمكن أن يساعد الأطفال ذوي اضطراب طيف التوحد على التكيف معها بشكل أفضل. باستخدام الخيال والتشجيع الإيجابي يمكننا جعل روتين العناية الشخصية تجربة ممتعة ومفيدة.
ونغني وننظف أسناننا معا أعلى أسفل يمين يسار نصل إلى كل مكان. فرشاة حركات دائرية نجعل الأسنان نظيفة وبراقة. معجون رغوة بيضاء تجعل الابتسامة جميلة. نحن الأسنان أصدقاؤك الصغار نريد أن نكون لامعة كالنور. ننظف أنفسنا كل يوم صباحا ومساء بالفرشاة والمعجون. هيا بنا نرقص ونغني وننظف أسناننا معا أعلى أسفل يمين يسار نصل إلى كل مكان. فرشاة حركات دائرية نجعل الأسنان نظيفة وبراقة. معجون رغوة بيضاء تجعل الابتسامة جميلة. نحن الأسنان أصدقاؤك الصغار نريد أن نكون لامعة كالنور. ننظف أنفسنا كل يوم صباحا ومساء بالفرشاة والمعجون. هذا هو السر. فرشاة دقائق قليلة تجعل الأسنان قوية والسليمة. معجون طعمه حلو يمنع التسوس والألم. مرحبا من جديد يا أمهات. جئت اليوم لأساعدكن في أمر مهم جدا: كيف نجعل تنظيف الأسنان للأطفال المصابين باضطراب طيف التوحد أمرا بسيطا وممتعا. الخطوة الأولى: فرشاة الأسنان السحرية. اختاري فرشاة أسنان ملونة أو ذات أشكال مريحة كالديناصورات أو القطط، وقولي لطفلك: هذه فرشاة سحرية، كلما استخدمناها تختفي الجراثيم الشريرة. الخطوة الثانية: معجون الأسنان اللذيذ. احرصي على اختيار معجون بطعم يحبه طفلك مثل الفراولة أو النعناع الخفيف، وأخبريه: هذا معجون الأبطال يجعل أسناننا قوية كالحديد. الخطوة الثالثة: اجعلي الأمر لعبة ممتعة. مثلاً: هيا ننظف الوحوش الصغيرة المختبئة في الفم، أو لنساعد الديناصور الجائع على تنظيف أسنانه قبل النوم. الأطفال يحبون الخيال وسيندمجون بسرعة. الخطوة الرابعة: خطوات صغيرة وبسيطة. ابدأي تدريجياً، نظفي جزءاً صغيراً في البداية، ثم زيدي الخطوات يوماً بعد يوم، ومع كل خطوة قولي له: رائع، أنت بطل حقيقي. الخطوة الخامسة: الأغاني والمرح. غنوا أغنية بسيطة عن تنظيف الأسنان مثل: نظف أسنانك يا صغير لتصبح كالنجوم تنير. لا بأس إن لم تكن الأغنية مثالية، المهم أن تدخلوا البهجة. الخطوة السادسة: مكافآت صغيرة تحفز الأطفال. بعد كل مرة ينجح فيها في تنظيف أسنانه قدمي له مكافأة بسيطة مثل نجمة لامعة أو ملصق جميل. وأخيراً، لا تنسي أن تمدحيه بعد كل عملية تنظيف: واو، ابتسامتك الآن مشرقة كالشمس، أسنانك جميلة ونظيفة. يا أمهات، بالصبر والخيال والإبداع يصبح أي نشاط يومي تجربة ممتعة لأطفالكم. الأهم أن تكونوا داعمين ومشجعين دائماً. إذا أعجبتكم هذه النصائح، اضغطوا على الإعجاب وشاركوها لتصل إلى كل أم تحتاج إلى المساعدة. في ختام هذا الفيديو، نود أن نشكر كل الآباء والأمهات الذين يحرصون على دعم أطفالهم ذوي اضطراب طيف التوحد. تذكروا أن كل خطوة صغيرة تحدث فرقاً كبيراً في حياة أطفالكم.
نحن هنا لنقدم لكم المعلومات والأفكار التي تساعدكم في رحلتكم. لا تنسوا الاشتراك في قناتنا مستشار تعليمي وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. نحب سماع تجاربكم وآرائكم، لذا اتركوا لنا تعليقاً محفزاً. معاً يمكننا بناء مجتمع داعم وملهم لأطفالنا. شكراً لمشاهدتكم، ونراكم في الفيديو القادم. إلى اللقاء. مستشار تعليمي هنا يا أصدقائي، للقصص والأغاني نفرح كل الحكايات. قصصنا تعليمية فيها الخير والمعاني، نتعلم كل يوم ونعيش أجمل الأماني. حكاية الدين عصوري وأغنية الطيور، مع أسئلة شيقة تزيدنا سرور. هيا نغني معا أغاني ممتعة الحروف والأرقام، أشياء مذهلة تعلم. شارك واكتشف الأشياء الجديدة، رحلتنا ممتعة مع أن نكون سعداء. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.